السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. بصوا يا جماعة، أوريكم حاجة لا تصدق. عربية كيا، ادي كاميرا واحدة، كيا بيكانتو، وادي الكاميرا التانية اهي. وادي الكاميرا التالتة. كل ده تركيب. وادي الكاميرا الرابعة اهي. 4 كاميرات. تيجي نشوف شغالين ازاي. نركب الكاسيت. ونشغل لكم الكاميرا. بصوا يا جماعة، كاميرا خلفية جانبية وجانبية وأمامية وخلفية وشغلانة. شايفين في الكيا بيكانتو. بس طبعا ده كل ده معمول عمولة. تفصل، تجيب لك الكاميرا الأمامية. كده رجع شوية زي ما كانت. حاجة انفراد بصراحة. مبروك على صحابها.